من بعد 5 شهور ديال l'absence، me revoilà de retour avec واحد البودكاست ديال التصالح qui sort un peu de la ligne éditoriale، si on peut dire، ديال Éclosion Alternative. Éclosion Alternative اللي كيت intéressa لاي sujet او concept novateur اللي نقدروا نستافدوا منه ونت inspirer او منه pour اننا نديرو des choses nouvelles في حياتنا ولا في les projets ديالنا ولا في بلادنا ولا tout simplement شي حاجة نعرفوها، لان المعلومات كثيرة في انترنت، mais شحال من حاجة ما كنكونوش عارفينها، ما كيكونوش هادرين عليها بزاف في انترنت، كتكون تعاشت في مجتمعات واحد اخرين ولا des concepts tout simplement ما عمرنا ما سمعنا عليهم، حيت ce qui se partage بزاف في les réseaux sociaux هو اكثرية ce qui est divertissement، تفاهات، peut-être un peu d'astuces de voyage، peut-être de marketing، d'achat، de vente، mais des concepts، l'histoire ديال شي حاجة اللي حنا دابا كنستعملوها، كيفاش كانت في الاول، كيفاش الواحد فكر انه يخترعها، ولا شي حاجة qui sort de l'ordinaire، un concept novateur اللي كيخلي تكون une éclosion، يعني واحد الفقس، واحد انبعاث لواحد الحياة جديدة ديال واحد الفكرة اللي كان مآمن بها شخص او مجموعة من الاشخاص لحياه الوجود. فهادشي ما كنلقاوش بزاف، وهذه هي l'essence او الفكرة العامة او on va dire l'objectif phare ديال Éclosion Alternative. حنا محتاجين بالدارجة اننا نكونوا على دراية بهاد les concepts novateurs. فاذا اليوم عبارة عن بودكاست ما فيهش بزاف ديال concepts novateurs. le seul concept اللي نقدر ن partager معكم اليوم، c'est plutôt حديث نفس ديال la gratitude وديال الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. بزاف ديال المرات كيوقع لنا اننا كنحسوا بالاحباط، كنحسوا بملل، كنحسوا ب la passivité، كنحسوا بحال اللي notre vie ما بقاوش فيها les couleurs، كنحسوا ب le brouillard، كنحسوا بيدينا بحال اللي مشدودين، alors que حنا كنتنعموا بواحد النعم كبيرة كبيرة بزاف اللي tellement ولفناها que on se dit ok، c'est normal، passe، next، شنو كاين اخر؟ صافي مليت انا من هادشي وبغيت شي حاجة اكثر. Il faut savoir se poser quelques instants والواحد يتفكر بانه هاد la situation اللي هو فيها واحد النهار كان كيحلم يوصل لها، واحد النهار كانت كتبان بحال الجنه، واحد النهار كنت كتبان له شي حاجة extraordinaire، un objectif اللي خاصو يوصل له، والحمد لله دابا راه فيه. ولا من غير objectif، عنده شي نعم اللي كان كيتمنى يكونوا عنده وراه عنده، ما حاسش بهم. rien que نعمه الصحه، rien que نعمه العقل، rien que نعمه السلام. هاد le silence، il est extraordinaire. الا عندك الفرصة باش انك تشوف شوية د la verdure، نعمه كبيره. الا عندك فرصة انك تشم الهواء نقي، نعمه كبيره. فرصة انك تشوف déjà، نعمه في حد ذاتها. بزاف ديال النعم، وعاد زيد على ذلك بعض يعني le luxe، un peu de luxe ولا de moyens qui nous permettent اننا نوصلوا لواحد certain niveau ديال الراحه، من بينها حوايج مرتاحة فيهم، من بينها moyen de transport، من بينها possibilité انك تمشي تفوج لشي قنت، من بينها je sais pas، plein de choses، plein de choses. حيت personnellement راني في هاد la situation، كنذكركم وكنذكر نفسي اولا بهاد la gratitude اللي خاصنا نتفكروها ديما ونحمدوا الله ديما دائما وابدا على اي حاجة عطاها لنا وعلى اي situation حنا فيها وعلى اي position حنا فيها. ولله الحمد ولله الشكر، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وفوق ما حسينا باننا فاشلين، فوق ما حسينا باننا دابلين، ما ضايقه علينا الدنيا، نستغفروا الله شي شوية ونفكروا في النعم اللي عندنا، الحمد لله والشكر لله. نرجعوا للاساس، نرجعوا للحالة النفسية ال normale او le point de départ باش نشبعوا راسنا شي شوية بالطاقة وبالحمد وبالسلام، وعاد ندوزو عاوتاني l'action الا بغينا نحسنوا من راسنا، بغينا ندوزو des objectifs كبار. en parlant d'objectifs، dernièrement لقيت واحد le podcast، اول مرة كنسمعها الصراحه، ديال واحد المحفز كبير. خلي عليك les objectifs، خلي عليك داك la liste des tâches à faire par jour، parce que déjà كاين اللي كيكون مشتت دماغو وما عارفش راسو منين يبدا، وباغي يوصل لشي حاجة وما عارفش منين يبدا. déjà هادي كتفشلو، déjà ما كيعرفش يدير داك la liste par priorité ولا par objectif كبير ولا par objectif صغير ولا tâche صغيرة ولا كبيرة ولا غتاخذ الوقت ولا المدى البعيد ولا المدى القصير ولا دابا. il mélange tout. واحد الطريقة زوينة بزاف هي. تدوز لك la journée وتكون درتي شي حاجات وتشجع انك دير شي حاجات. Il faut passer à l'action. ما تفكرش بزاف، دير des choses ساهلين، بدا ب les choses ساهلين ديرهم. في la fin de la journée كتب. اليوم كتبت deux paragraphes، اليوم نقيت داري، اليوم هدرت في التليفون مع un proche اللي كنت كن reporter الهضرة معاه. L'essentiel, c'est de lister داكشي اللي درتي في النهار باش كتحس ب une satisfaction، كتحس بالشجاعه باش le lendemain دوز عاوتاني d'autres actions اللي كنتي كت reporter من شحال هذا. هذا محفز كبير و je trouve que c'est un conseil qui m'a vraiment, vraiment, vraiment donné un coup de boost énorme et je le partage avec vous. اللي كان محتاج ليلو يدير هاد la liste هادي، واخا في دماغك، واخا ما تكتبهاش. هو من الاحسن تكتب باش تشوف داكشي حداك هكا، mais الا ما بغيتيش تكتب ما تكتبش، mais au moins تفكر: OK، اليوم درت un certain nombre de choses اللي انا فرحانة بهم، وهادشي كيشجعني باش غدا غادي نقدر ندير حاجات واحدة اخرين ونحيد عليا هاد الملل ونحيد عليا هاد الحوايج المغبرين dans le sens figuré وندوز l'action avec détermination, avec bonne humeur والاستعانة بالله ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم و let's go. Voilà. Donc c'était un petit partage aujourd'hui qui sort de l'ordinaire. C'est peut-être une petite éclosion alternative، ولكن واحد l'éclosion خارجه من الغبرة وخارجه من الضبابه. Surtout que sincèrement, je suis passée par une petite période qui était pas facile, hein, où j'essaye de m'améliorer شويه، j'essaye d'en sortir sans dégâts، ونتمنى انكم تكونوا نتوما في احسن حال، والا ما كنتوش في احسن حال هذا normal، هذه هي الدنيا، مرة لتحت مرة الفوق. فاذا نخرجوا ensemble من الحالات ماشي السيئة ولكن الحالات اللي ماشي تلهيه، ونشجعوا بعضياتنا ونديروا des éclosions à des niveaux différents, chacun à son niveau, chacun في les domaines او intéressé وه، باش نكونوا في حله احسن، حله اطهر، حله اجمل، حله اريح. صراحة ماشي اجمل وماشي احسن، هي اريح. تقدر ما تكونش اجمل، هي اريح. مرتاحه، انا مرتاح نكون صافي، هادشي اللي بغيت، الراحه، la paix intérieure, c'est vraiment l'objectif ultime اللي وصلت له ça fait صراحة un moment، ولكن de plus en plus je m'approche من هاد la détermination ديال ان je veux plus rien de cette vie, je veux juste la paix intérieure. هذاك هو le plus grand bonheur pour moi. Le bonheur ماشي الفرحة مقنقز، mais la paix intérieure, l'équilibre، الصفاء، صافي، c'est tout. Je vous souhaite bon courage à toutes et à tous و نضرب لكم موعد la prochaine fois ان شاء الله avec des concepts novateurs à partager avec vous، ونحاول نبقاش نهضر بالفرنسي بزاف، نحاول نبقى نهضر غير بالدارجة باش نطوروا من راسنا ونزيدو نبوستيو l'identité culturelle ديالنا كمغاربه. C'est important، صراحة مهم بزاف. ماشي عيب اننا نهضروا لغات واحدة اخرين، ماشي عيب اننا نهضروا français، ماشي عيب نهضروا ب l'anglais، parce que بزاف كيعيبوا على الفرونسي، علاش انا الفرونسي ما بقاش، c'est l'anglais. Oui, je suis d'accord، ولكن راه حنا un mélange ديال الثقافات وديال les langues وديال les parcours. اي شخص جا تلاقيتيه في حياتك غادي يكون اثر عليك ودار البصمة ديالو في la culture ديالك en tant que وفي l'identité، surtout في l'identité ديالك en tant que شخص. قريتي بالفرونسي، راه هذاك الفرونسي راه دخلت لك حتى هي في l'identité ديالك en tant que شخص، ماشي en tant que pays colonisateur ولا pays اللي انت عندك معاه ولا ما عندكش معاه، indépendamment de leur politique, indépendamment de leur vision, indépendamment de nos relations diplomatiques ولا etc. Ça nous intéresse pas, mais اي حاجة دازت في حياتك راه كتاثر فيك وكتعطي بصمة في l'identité ديالك كيما بغات، positif ولا négatif. Donc n'ayons pas la crainte ولا ديك la critique خايبة envers une langue qui reste intimement liée le pays منين جات. Oui, on peut pas le nier، ولكن ça reste quand même une richesse. Plus je pratique de langues et je connais de langues, plus j'ai de richesse. الموضوع هو le fait de, on va dire, de booster l'identité culturelle ديالنا كمغاربه بالدارجه، ونزيدو نتعرفوا اكثر على شي حاجات اللي غيفيدونا، نزيدو نكونوا grateful، نكونوا نحمدوا الله ونشكروا على النعم اللي عندنا، ونحيدوا علينا الغبرة ونوضوا ب des listes في الاخر ديال النهار اللي كتقول: voilà، درت ودرت ودرت، غدا غنكون متحمسة اكثر باش ندير اكثر. والله يوفقنا. Très bon courage à vous toutes et à tous. À très bientôt ان شاء الله.